السلام عليكم أعزائي التلاميذ. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش نقادو اون روت ستاتيك دون باكيت تريسر. دونك أول حاجة بسم الله الرحمن الرحيم غادي نديرو اون توبولوجي، غادي نحطو لي روتور ديالنا وغادي نحطو جميع لي بيريفيريك اللي خصونا. دونك غادي خصونا دو روتور كيما تشوفو، روتور 0 روتور 1، وغادي نجيبو دو سويتش نحطوهم هنا، اي غادي نجيبو دو بيسي. دونك هاد لي بيسي غادي نربطوهم بالكابل. ها هو هاد الكابل كحل غادي نربطوه، نديرو فاصلة 0 افيك l'interface 0,1 et PC1 aussi l'interface 0 avec l'interface 0,1 et le switch avec l'interface 0,2 et le retour نديرو ليه G00 ou le switch نديرو ليه 0,2 avec gigabyte 0,0. دونك دابا كيفاش غادي نربطو ما بين لي دو روتور؟ اولا غادي نمشيو للروتور وغادي نطفيوه وغادي نهزو هذا، نهزو اش دبليو سي دو تي. هذا سي ان بور ديال السيريال. دونك خصنا نبدا السيريال باش اننا نقدو نغليو ما بين دو روتور. دونك ما درتو ولا اكتيفيتو غادي نرجع عاوتاني هنا، نمشي للروتور الاخر وغادي نطفيه وغادي نجيب هاد لي بور ديال السيريال ونشعل الروتور. بالنسبه للروتور هذا هو الكابل اللي نستعملو اللي هو سيريال دي سي او. غادي نجيبوه وغادي نربطو ما بين لي روتور. دونك غنديرو انترفاس S00 مع انترفاس S000. دونك بعد ذلك غنكونو كملنا لا توبولوجي ديالنا وغادي نبداو دابا على بركة الله في لا كونفيغوراسيون. دونك بالنسبه لهاد الريزو غادي نعطيوه لادريس ديالو اللي هي 192.168.10.0، بينما الدوزيام ريزو اللي هو هذا غادي نعطيوه 192.168.11.0، بينما التخوازيام ريزو اللي هو هذا غادي نعطيوه 10.0.0. دونك كيف ما شفتو معنا، دونك هادو هما لي زادريس اللي عطيت دابا. هاد لادريس عطيتو لهاد الريزو، وهاد لادريس عطيتها لهاد الريزو، وهاد لادريس عطيتها لهاد الريزو. دونك دابا نبداو على بركة لا كونفيغوراسيون. دونك بروميير دو شوز غادي نمشيو للبيسي باش انا نكونفيغوريو ونحطو ليه لادريس ديالو. دونك بالنسبه للبيسي فغادي نجيو لهنا، لي بي ادريس ديالو غتكون هي 192.168.10. غندير ليه هنا جوج، الماكسوز كيدير اوتوماتيكمون. بالنسبه لاباسخيل كيف ما شفتو معنا فهذا هو الريزو. دونك لاباسخيل غتكون ديما غتكون هي 192.168.10.1. دونك هذه هي لادريس اي بي، لادريس لاباسخيل هي جيتوي ديما كتكون هكذا. وكنمشيو مع البيسي الاخر كدابا كنديرو ليه لا كونفيغوراسيون ديالو. دونك كيف ما شفتو هذا هو الريزو ديالو. دونك غادي نديرو ليه 192.168.11.2 وغادي نمشيو لاباسخيل وغادي نعطيوها 192.168.11.1. بعد كده كنكونو كملنا الكونفيغوراسيون ديال البيسي. دابا نمشيو للروتور. دونك بالنسبه للروتور غادي نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للروتور فغادي نبداو الكوموند ديالنا enable ونديرو configure terminal configure terminal وغادي نبداو نكونفيغوريو البروميير انترفاس اللي هو G00. دونك غادي نكتبو انترفاس G00. دونك بالنسبه لهاد الريزو عندنا 192.168.10.0 وكيف ما قلت لكم فهاد لاباسخيل ديال هذا عطيناه 10.1. دونك هنا تا هو عطاو 10.1. دونك الادريس اللي نعطيو الروتور هو الادريس اللي كيكون عند لاباسخيل. دونك غادي نكتبو اي بي ادريس 192.168.10.1 اسباس الماسك ريزو 255.255.255.0. دونك كنديرو اوكي ها هي، وكنديرو نو شات داون باش انه يتاكتيفا لينا. دونك نو شات داون وبعد كنشوفو تاكتيفا وكنديرو اكزيت. دابا بعد ما كملنا الانترفاس G00 كيف ما شفتو هو تشونجا دابا، غادي دابا نديرو كونفيغوراسيون تاع هذا تاع سيريال S00. دونك غادي نكتبو انترفاس S000 وغنديرو اي بي ادريس. دونك كيف ما شفتونا فهنا عندنا في هاد الادريس عندنا 10.0.0. دونك غادي نعطيو 10.0.0 هذا نعطيو 10.0.0.1 هذا 10.0.0.2. دونك نطابيو هنا نكتبو 10.0.0.1 اسباس 255.0.0.0.
دونك هذا هو الماسك سوريزو ديالو. كنديروه من بعدا نو شات داون باش انه يتاكتيفي كما شفتوا دابا راه تاكتيفينا. وكنديرو اكزيت. وبهكذا كنكونوا كملنا لو روتور 1. دابا كنتقلوا لو دوزيام روتور. غنديرو لي ميم زيتاب لهذا الروتور. غنديرو نو ونديرو enable ونديرو configure terminal. نديرو configure terminal وغادي نبداو لا كونفيغوراسيون ديالنا. غادي نبداو بالانترفاس ديالنا اللي هو انترفاس G00 كيف ما كتشوفوا هنا. وغادي نعطيو لادريس ديالو اللي هي اي بي ادريس يعطينا البي سي 1 اللي هي 192 168 11 سباس 255 255 255 0. دونك حنا عطينا ادريس. كنديرو نو شات داون باش انه يتاكتيف علينا. دونك نو شات داون وهكذا كيكون تاكتيف علينا كيف ما شفتوا. كنديرو بعدا اكزيت وكنمشيو دابا غادي نكونفيغوريو لو سيريال ديالنا اللي هو هذا. دونك غادي نكتبو انترفاس S000. نديرو الاي بي ادريس. دونك كيف ما عطينا هذاك الاول عطيناه 10.0.0.1 هذا نعطيو 10.0.0.2. ونعطيو في لو ماسك سوريزو نعطيو 255.0.0.0 وكنديرو ليه نو شات داون. دونك بهكذا كنكونوا كملنا لا كونفيغوراسيون ديال الروتور. دونك دابا غادي كيف دابا ندير ان اكزومبل. دونك غنشوفو شنو يقتل انا البيسي تكومونيكا مع الروتور. دونك بيسي 0 شي يقدر يتكومونيكا مع الروتور وي. دونك ساكسيسفول. نجربو هاد البيسي عاد واش يقدر يتكومونيكا وي تا هو ساكسيسفول. دابا نجربو ما بين لي دو روتور واش يقدروا يهضروا وي. دابا الاشكاليه اللي غتكون عندنا هو انه الا بغا هاد البيسي تكومونيكا مع هاد الروتور كيقولنا فايلد ولا بلا نديرو هاد البيسي مع هذا فايلد. دونك شنو هي لا سوليوشن؟ هي خصنا اننا نديرو اون روت ستاتيك. دونك كنمشيو لهاد الروتور كيف ما كتشوفوا معنا. كندخلو لو روتور. دونك اول ايتاب كنكتبو اي بي روت. دونك حنا دابا كاينين في الروتور الاول اللي هو هذا. دونك هاد الروتور مع من غيبغي يهضر؟ غادي يبغي يهضر مع هاد الريزو. دونك غادي نكتبو هاد الريزو غادي نكتبو هنا. هذا مع من بينا نهضرو نكتبو 192 168 10 باردون 11 0. نحطو حتى لا ماسك سوريزو ديالها. دونك الى هذا يبغي يهضر مع هاد الريزو دونك خصو انه يدخل من هاد لو بور. دونك هاد لو بور شنو عطيناه حنا نورمالمون؟ عطيناه 10.0.0.2 ولا نقدروا نكتبوا فيه S000. دونك اللي بيدو نتوما الا درتو S000 راه كتعتبر اون روت ستاتيك اللي هي ديريكتومون كونيكتي. الا بغيتوش كديروا هذه كديروا 10.0.0.2 حتى هي غتخدم. دونك كنديروا دابا غادي نكتبوا 10.0.0.2 كيف ما شفتوا ها هي خدمت لينا. كنديروا اكزيت وكندير نمشيو لهاد لو مود بريفيليجي. كنديروا كوبي رانين باش اننا نديو ولا دوني ولا كونفيغوراسيون اللي درنا نديوها من الرام الانفيرا باش انها ما تمشيش لينا. دونك هكذا كنكونوا كملنا الروتور الاول. كنمشيو لو دوزيام روتور لا ميم شوز حتى هو. كنجيو هنا كنديروا اي بي روت. دونك حنا بغينا هاد الروتور ما غيهضر مع هاد لو ريزو. دونك مع هاد الريزو دونك نكتبوا هاد لو ريزو اللي هو 192 168 10 0 اسباس. نكتبوا حدا على ماسك سوريزو. دونك يا اما غادي نديرو هاد لو بور يا اما غادي نستعملوا 10.0.0.1 ولا S0.0.0. دونك غادي نديرو 10.0.0.1 باردون 0.0 وي سي 1 ها هو خدم لينا. دونك غادي نديرو بعدا اكزيت بحال هكا اكزيت وغادي نديرو كوبي رانين باش نديرو لي دون ديالنا من الرام انفيروم اونطري. وكذا كنكونو كملنا الكونفيغوراسيون. دابا غادي نجربو نشوفو واش البيسي 0 يقدر يتكونيكا مع هاد الروتور وي ها هو خدم لينا. عاوتاني البيسي 1 واش يقدر يهضر مع هاد الروتور وي تا هو قد. دابا واش نقدو اننا نهضرو ما بين لي دو بيسي ها هما وي خدم. وعاوتاني بيسي 1 بيسي 0 وي خدم. دونك هادي هي الفيديو ديال اليوم. اليوم وريتكم كيفاش ديروا اون روت ستاتيك في هاد لو ريزو.
دونك ان شاء الله الفيديو الجاي غادي يكون واحد الفيديو بحال هادي نيت تاع لا غوش ستاتيك، مي غادي يكون بليزادريس اي بي في 6. دوك انا درنا اي بي في 4، ان شاء الله الفيديو الجاي غادي يكون فيه اي بي في 6، وانتم تكونوا استفدتوا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.